هلو بنات، شلونكم؟ فيديو عن مشتريات المطبخ وايضا مشتريات متنوعة. نبلش بالفيديو. طبعا اشتريت هاي حافظة طعام، سعرها 3000. ايضا اشتريت هذا الغطاء، هذا غطاء للطباخ، للباب الفرن مال الطباخ، سعره 3.5. هذا سعره 3.5 بس ممسوح شوية. خلي افتحه حتى تشوفوه. هذا شكله بنات، هذا شكله مثل ما تلاحظون، هذا شكله. طبعا يفتح بهالشكل. مثل ما تلاحظون شكله حلو الباب الفرن. طبعا راح اعطيكم صورة حتى تشوفون شكله شلون. هذا طويل، وايضا هاي تجي وياه للطباخ. طبعا اكيد مو الكل راح، يعني مو الكل راح يعرفها، بس راح احط لكم الصورة حتى تشوفون للطباخ. طبعا اعتذر من الاصوات. ايضا هذا رف، هذا مو خشب، بولسترين مضغوط. خلي افتحه شوفكم شكله، يتعلق على الحائط. يكون بهالشكل يتركب. بهالشكل يتعلق على الحائط، يتركب. طبعا نقدر نحط بيه اشياء، يعني مثلا هنا انا جبت الموبايل من اشحن موبايل، فهذا شكله. وايضا جبت هذا بخاخ ماي، هذا سعره 1000، وهذا الرف سعره 3.5. هذا سعره 3.5 الرف، وهذا البخاخ سعره 1000. وأيضا جبت هاي فرشة وملعقة 1000. وخيط تنظيف الأسنان هذا ب1500، 100 قطعة. طبعا هذا شكلها، خلي أقربها. استعمال الأسنان هذا شكلها أفضل من الخيط. طبعا أنا صورت فيديو، مشترياتي، اشتريت بخيط مال الأسنان، بس حبيت أن هذني أستعملهن. راح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف إذا حابين تشوفون الفيديو. واشتريت أيضا علبة بكرات خيوط، حبيتها، سعرها 1000. طبعا اعتذر من الاصوات الجيران. اذا عجبكم الفيديو اتمنى دعم القناة بالاشتراك واللايك والشير، ورابط الفيسبوك وانستغرام راح يكون بصندوق الوصف. مع السلامة.